وفي سوسة استهدفت مجموعة من الأشخاص صباح اليوم مقر المعهد العالي للفنون الجميلة، وقامت برشقه بالزجاجات الحارقة، ما تسبب في حرق الباب الخارجي للمعهد. 7:07 بالضبط، قاعدين يسيقوا، واني وزميلي كالعادة نعم محمد direct دور الصباح، نحسوا بيه كان دخل نادالنا، تفضل، قلت له لاباس، قال لي اخرج هذه مش نشعلوها. هذه قلت له فيها شيء، فيها 4 نساء يخدموا وزوز رجال، ظهر لي ما فيهاش باش تشعل وش باش تهرب. قال لي يا تخرج يا نشعلوك معاه. هذه ما يجيش الكلام وكل شيء، بطبيعته هو مسلح، ظهر سيف خارج على رقبته، عنده bombe à gaz gel فيها ظهر لك الكبير هذيك، ودبوست المونوتوف في يده. فالصاحب اللي معاه على الفيسبا قال له كان ما همش باش يبعدوا عليا وعلى اعدائي، والله اكبر، على كلمة الله أكبر عرفت هذيك direct صاحبي، جبدنا بعضنا وسكرنا في وجوههم الباب، سكرنا في وجوههم الباب ضربوها في الباب. وقتها اتصلنا بالشرطة، اتصلنا بعرفاتنا باش يعني عندهم لحية كبيرة، زوز لحيات كبار.